Salut l'équipe، ان شاء الله تكونوا ملاح. Bon، راني عند مسيو فارس حسني، راني في رويسول لهنا، حانوت تاع تليفونات يبيع bon prix، يتهلا فيكم l'équipe. عبالكم تقولوا جينا من عند فله، عبالكم كيفاش يتهلا فيكم، ينقص لكم بالك نص ال prix. انا درت لك story ودوك نطلع. زعما صح جوني des clients زعما؟ Bien sûr monsieur فارس، bien sûr يجوك clients، عندي 2 مليون abonnés minimum، يجوك واحد 20 ولا 30. ما على جاكي طاقيتيني في حانوت تاعي، هاولك وجد لك تليفون شباب وتهدي كل خير، زين كيما انت يفتح، ماذا بيك جيبي لنا داركم كاع، عمتك، خالتك، خياتك، خالاتك. شوف دوك ندير لك story هذا وغدوه ان شاء الله نزيد ندير لك story واحد. هيا bye bye. Bye bye. يا فيفي، شنو ديري هنا؟ Ça va؟ شريتي تليفون؟ واقيلا تنفهتي من les réseaux sociaux. ما شريت ni téléphone ni والو، هذا درت له pub جبت تليفون. نتوما راكم قاعدين غير بالحطبه، معروفين ماكم دايرين والو. رحنا في زمانك. باطا ما يمدو. Bien sûr باطا، ديرو غير story. هيا دخلوا هيا. هيا تشاو تشاو، انا الحين حشمه لبس انايا. السلام عليكم. حبيبي لاباس؟ توا فارس؟ انا هو خويا. احنا شوية معروفين، ماشي عندنا des abonnés 500 abonnés، انا حابين نديرو story، عطينا تليفونات. شوف باش ما نمرقوهاش، نديرو concours، راح نديرو طومبوله باش يكومونتيو الناس ويابونيو، page تطلع وحنا نديوهم لينا هذوك التليفون. تسمى هذه طلبه ولا شنو حبيت تقول؟ لا لا. في طلبة. زوج. طلبه، ماشي احنا ما نسرقوش، لا لا، احنا خاطرنا الحرام، احنا l'essentiel ندوهم ما كانوا ما ربحوا، احنا ربحنا. صح. انتم ربحتوا. تسفل احنا نستفادوا. نعطيكم زوج تليفونات. هاي. جيبهم جيبهم. L'équipe، السلام عليكم خاوتي، تيبو الحوات، ابونيوه طاقيوه ها. Restez branchés مير حوت، voilà هاوليك جاي كيما les bâtiments، ان شاء الله كاع تجوا تشريو عليها وتاوعنا زوالي، الدعم خوتي الدعم، oui سلام. خاوتي abonnez عند سلطانه مول القمجه السقوقو، بيتزا تاع مير بيتزا في الويسو. فرماج تاع السماء، جوني les clients. يجوب شوف. هيا بسم الله، معليش ديرنا شوية بازون شوية هدايا و10 كيلو سردين. 10 10 20 كيلو. هيا OK. عرب 5 لتر جافيل صاليبو. صابو مارسيل. مارسيل 100 لتر. هيا دوك تجي اختي تديهم. هيا. هاوني. تيبو هاي. السلام عليكم، تبيع كلش تيبو. انتوما طلبوا كلش، انا نبيع كلش. معليش l'essentiel ابونيوه ميور خضار في الجزائر. ياك تدو حاجة خفيفة، 50 50 50. 50 100 100 100 عندي. معليش ماشي مشكل. اسمع بعثهم لي للدار. ماشي مشكل خويا، طلي لوبيا ماستو اه oui c'est bon. البسباس. بيزمي هذه طلبه professionnelle هذه. يعني ماناش طلبوا، انا خدامين خدمتنا. وجدنا 25 روده. ما كان حتى مشكل اخي. دلوقتي الساكوشه واعرة هذه، الساكوشه. شو صبابط هذا؟ يا يما ما شفتوش هذا واعر. سمير سمير خويا شحال دير هذه؟ 11 مليون خويا. يا يما غالية، يعني زعما باطل. السلام عليكم خاوتي، عند سمير سمير ماركا. اللي معروف. واش مسامر ماركا، انت راك راح تعرفني بالناس يعرفوني كامل، خليني ما تلعب فيه story. حنا عندنا anniversaire دوكا تعرف رايح اكثر من نايت، قلنا نبيشو من عندك نديرو لك un très bon story. لما الانستغرام تاعك يطرطق 500 abonnés. قول له يطلع، قول له يطلع. يطلع يا ماشي سامر. يطلع ما كان له خويا. احنا معروفين خو. ما انا معروف بارك الله فيك. طيب ما نديرولكش. ما ديرليش، ربي يجازيك، خليني نخدم، خلوني صح ربي. شوف هو فاقلنا، ها هو فاقلنا، دي هذه معليش. عطيني parce que ربي يجازيك. يا حباب فاقلنا. طلابين يا عياونا. السلام عليكم. والله ما كان beauté sauvage. شوفي السماء الزرقاء. سبحان الله، والله غير هذا كنت نشوف فيكم في réseaux sociaux راكم دايرين حاله بالطلبه. لا لا حبيبي، شو الصورة ما نطلبوا، انا نخدموا، احنا ماذا بينا نعاونك حوتي story تعطينا كاطو باطل. صح. لما تفهموا. ما تخلصنا دراهم ما والو، والله خير. حنا عندنا anniversaire، les copains les copines les messieurs، دير لنا كاطو، ديروا لك story تاعي يطلعوا les كيما نقولوا les abonnés. لا يشوفوا. ما تضرونيش، انا وليت عاودكم. لا هذا صغير، لا 5 étages. C'est quoi 5 étages؟ حبيبي وجدنا هذا story. السلام عليكم، هيا دلوقتي راح منا. Oui les enfants. مرحبا بكم عند ديليس في الويسو، ديليس معروف meilleur pâtissier في الويسو، عند خويا كريمو، تفضلوا c'est bon 24 ساعة شافوها. مرحبا بك، روحوا ما طولوش. باللوز. كسرش راسكم. اسمع ديرهاش ناشفة. كيما يحب الخاطر. وزيد بعثها لنا بالشوفير. كسرش راسكم كاع خوتي، روحوا مهنيين. ايوا. الله يربح، دعموني برك. اخي رابح. يا دلوقتي تيفي لقينا صالون، ها الصالون، ها ضيفروها ضيفروها تيفي جيبها بيها. السلام عليكم. خويا هو الصالون. لا والله دروازوني راك تعرف. ما عرفناش، فهم ولا نفهمك. Bon خويا حنا عندنا anniversaire، تعرف حنا معروفين les réseaux sociaux ودايا، تعرف نديرو لك story وخلينا نص ساعة نديرو anniversaire نزوخو بلي حنا رانا bien رانا fort. Page تاع تطلع تطلع يعني غادي يقول لك les abonnés كاع يدخلوا. ها يجيو كاع هنا. حنا زوق عندنا الدرا فوق anniversaire في الليل. اكثر من بالراقص. 14 كل يوم anniversaire كل يوم. باش تعطي la page تاعك وكاين من عند الكاز والفليس وتاكل بعدها ونشطحوا فيها شطيح. ايه عرفنا الشطيح. ما خاصش نطرقوها لك لهنا. Voilà les amis تاعنا، اليوم l'anniversaire تاعي انا والنغاز هنا في صالون تاع ويدو. هيا معانا. وصحابنا غير الملفين والشابين غوكا. شوف بزاف les surprises، pièce montée 5 étages. Pièce montée، justement راهو جا. شنو هذا خو؟ بعث لي طايطه خويا. واه. موح. هذه pièce dansée هبطه. انا هذه. ما تسال عليا والو. صافي. Livraison. زيد خصني livraison. Bien sûr. ولا دير story مول الطوموبيل. روح خويا، روح روح خويا، روح روح نفروها، روح. بعدا بعثوا لي شوف دلوقتي. هذه وحده anniversaire بالهنديه. حبس حبس فيلي، اضربنا بوحده خويا في خاطر نغاز والدروات. هذه بس stop. عندك. هاي روح. صور صور صورنا صورنا. يا درواس تبكي ولا تضحك؟ ها؟ نذبحناك يا كاع. فوتاع كيفاش الحل انستغرام راه حل، كيفاش نديرو؟ الصباح انا ددت ال mot de passe، عم بات لي انت بدلتو عليا باش تسرقني. أما كيفاش نبدا نطلب؟ كيفاش نعيش راجل سات نعيش معيشة تعيشها نعيشها انا درت، كيفاش نعيش درك؟ نعاودو نتبهللو مدارة وجديد وخلاص. العبد لله zéro، انت شو تزيد يعيط لنا؟ ما كاش يحوس علينا، خلاص طال حمام محتوى تاعنا كاع راه. راك تعيطوا غاشي كاع ويسمعوا واش كاين. شوف باشا مانيش مليح. اسمح لي تقوليش باك بيها عطاوك. على جالو باشا، على جالو قلت لاباس بيه عايش محتوى الناس تجري مورايا. كلشي. قول لي شكون تعيطوا على جال واش راكم ديروا؟ اللي راكم ديروا فيه هدايا ما راهو محتوى ما راهو والو، ماشي هذا هو الفن، فهمتوا؟ غالب. الفن هو في بلايص واحد اخرين، ماشي فواش راكم ديروا. وين الفن وين؟ والله الفن. والله تواصل توكلك ملاح. تبعوني انا نوريكم الفن والله. هاي تبعني ما ترش كاع راسك. الخسارة معاك روح. Let's bounce.